الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 20 من أغسطس، تطورات جديدة ترسم صورة مختلفة للمعارك هذا الصباح. لكن التحول الأهم لا يرتبط بجبهة واحدة فقط. بينما يحقق أحد الطرفين تغيرا ميدانيا جديدا في الجنوب، تتحرك القوات الروسية في الوقت نفسه على أكثر من محور شرقي ضمن جبهات أصبحت خلال الأيام الأخيرة محورا أساسيا للعمليات. هذه المرة لا نتحدث عن تقدم منفرد يمكن النظر إليه بمعزل عن بقية الخريطة، بل عن سلسلة تحركات متزامنة تطرح أكثر من سؤال. هل تحاول القوات الروسية توسيع نطاق عملياتها على جبهتين في الوقت نفسه؟ وهل تمثل التطورات الجديدة امتدادا للتحركات السابقة، أم أننا أمام اتجاه ميداني مختلف بدأ يظهر تدريجيا؟ في المقابل، سجل الجيش الأوكراني تغيرا مهما على إحدى الجبهات، لكن أهمية هذا التطور لا تتوقف عند حدود السيطرة على هذه البلدة، إنما بما يمكن أن يستفيد منه الجيش الأوكراني. إضافة إلى كل ذلك، سنتحدث في بعض التفاصيل وبعض الهجمات حتى لو لم يكن هناك أي تقدم فيها. تابعوا التفاصيل، وأتمنى من حضرتكم مراقبة معي هذه الخريطة. أي جبهة شهدت التحرك الأبرز وأن يمكن أن يكون التغير أكثر أهمية بنظركم؟ لنبدأ مباشرة من العمليات الروسية في جبهة كراماتورسك. استطاعت الوحدات الروسية التقدم في اتجاهين في جبهة كراماتورسك، أحدهما في اتجاه مدينة كراماتورسك والآخر باتجاه مدينة سلافيانسك. فما الذي حصل؟ باتجاه مدينة كراماتورسك تعمل الوحدات الروسية كما لاحظتم منذ أيام، وقد تمكنت من فرض سيطرتها على هذه المساحة باللون الزهري في هذه المنطقة نحو فيدوريفكا. القوات الروسية تقدمت وسيطرت على كامل هذه المنطقة بعمق كيلومتر ونصف وبعرض 750 مترا. الوحدات الروسية سيطرت على مجموعة من التلال الموجودة في هذه المنطقة. هذه المنطقة هنا القوات الروسية تحاول من خلالها الضغط أكثر فأكثر على المجموعة الأوكرانية التي تتمركز في هذه القرية. سبق وشرحت لكم في فيديو الأمس إن كنتم تذكرون، وهنا أتمنى دوما متابعة جميع الفيديوهات التي أقدمها، أن عملية الوحدات الروسية باتجاه فيدوريفكا مهمة، لأنه لاحقا يتبع عدد من البلدات ثم مدينة كراماتورسك، وأيضا تفتح المجال للقوات الروسية للتقدم نحو مدينة دروشكيفكا من اتجاه إضافي. وهو ما قلته لكم أن الجيش الروسي يضغط في هذه المنطقة من عدة اتجاهات، وإذا استطاع ذلك ستكون مدينة روشكيفكا في مواجهة روسية كبيرة من 3 اتجاهات وربما أكثر، لا أحد يعلم ما الذي يخطط له الجيش الروسي. لذلك هذه العمليات هامة للغاية، وتأتي استكمالا لما تقدم وسيطر عليه الجيش الروسي في الأيام السابقة على كامل هذا الامتداد هنا. أما فيما يتعلق بالتقدم الثاني نحو مدينة سلافيانسك، فالوحدات الروسية عاودت شن هجمات. وحدات اللواء السابع من الجيش الروسي، هي كانت قوات لوهانسك الشعبية، استطاعت السيطرة على هذه المساحة. كما تشاهدون عمق التقدم للروس بلغ 790 مترا بامتداد كيلومترين على كامل هذه المنطقة. جزء من العمليات هنا ضمن المنطقة السكنية، وجزء الآخر مساحة مفتوحة. القوات الروسية تحاول استعادة السيطرة على هذه المنطقة. إغلاق المنطقة هذا تعني نوعا ما الضغط على خطوط الدعم للوحدات الأوكرانية المنتشرة في الأرجاء الموجودة هنا. يحاولون إرسال الدعم من بسكينيفكا باتجاه أوزيرني، باتجاه ديبروفا، باتجاه كامل هذه المساحة عبر المسيرات وغيرها. العمليات هنا للطرفين مستمرة وقوية، وربما البعض يراها جبهة منفصلة، ولكنها جبهة هامة للغاية. هي تربط هذه المنطقة، تربط بين ليمن وجبهة كراماتورسك، وهذه هي أهميتها. ولكن هنا الصعوبة لدى الطرفين خاصة الأوكران وجود هذا النهر الممتد على كامل المنطقة هنا، والتضاريس المليئة بالغابات والتحصينات داخل هذه الغابات.
العمليات إذا مستمرة كما تشاهدون، والجيش الروسي يضغط نحو هذه المدن بالتزامن مع عمليات مستمرة باتجاه أوريغوفاتكا ومحيط بيرشومايفكا، حيث تحاول القوات الروسية التقدم نحو هذه البلدات بالتزامن مع محاولات لإغلاق الجيوب، أي عبر السيطرة الكاملة على هذه المساحات، لتتقدم القوات الروسية بقوة أكثر نحو الأمام دون الانشغال في جيوب توجد بها القوات الأوكرانية. في جبهة دوبروبيليا الجيش الروسي أيضا أحرز تقدمين، الأول نحو كوشيريفيار وباتجاه زولوتي كولودياز. القوات الروسية سيطرت على هذه المساحة باللون الزهري. عمق التقدم للجيش الروسي بلغ تقريبا نحو كيلومترين بعرض الكيلومتر. تواصل القوات الروسية نشاطها في المنطقة. توجد بعض المواقع والتحصينات الأوكرانية في هذه المنطقة. القوات الأوكرانية تحاول إيقاف الجيش الروسي، إعاقة تقدمه. التمركز الأوكراني هنا في هذا الجزء جنوب التحصينات تتوزع من خلاله المجموعات الأوكرانية وتنتشر وتحاول شن هجمات مضادة كما حصل قبل أيام في هذه المنطقة، وتحاول إعاقة التقدم الروسي. الروس اليوم أمام يعني تحركات كثيرة. خلايا ومجموعات الاستطلاع الروسية تتقدم نحو البلدات الموجودة هنا في اتجاه نوفوريفكا، رياسكي في الاتجاهين، باتجاه نوفو أندرييفكا وباتجاه المساحة الموجودة هنا. الوحدات الروسية تحاول قدر الإمكان إرباك الجيش الأوكراني في هذه المنطقة. هذه المنطقة هامة، هي تقع بين دروشكيفكا وبين دوبروبيليا، والجيش الروسي كما أشرت لكم في وقت سابق يحاول الضغط على خط الإمداد هذا الذي يربط دوبروبيليا بكراماتورسك. هو خط إمداد خلفي كان يعد إحدى أهم الخطوط الآمنة للإمدادات الأوكرانية حين كانت تجري معارك أفدييفكا وبوكروفاسك وميرنوغراد وغيرها. وفيما يتعلق بالتقدم الثاني للوحدات الروسية، استطاع الروس التقدم في محيط أنيفكا، يواصلون إغلاق المناطق الموجودة هنا، فسيطروا على هذه المساحة بعمق 710 أمتار وبامتداد 730 مترا. الروس يواصلون عملياتهم. لكن ماذا عن مدينة دوبروبيليا؟ هناك أمر هام للغاية. الروس يواصلون الاستعدادات والعمل للسيطرة على أطراف هذا الطريق، يعني يحاولون السيطرة على كامل هذه المنطقة الرمادية. هذا سيساعدهم في إرسال مزيد من الإمدادات من الجبهة إلى المدينة، خاصة وأن الإمدادات يعني كما تلاحظون تأتي من جبهات بوكروفسك وميرنوغراد شمالا على طول هذا الطريق وصولا إلى دوبروبيليا، وبالتالي تحتاج القوات الروسية تأمين هذا الطريق من الجنوب ومن الشمال ومن الجهة الشرقية. والقوات تواصل عمل في هذه المنطقة يعني أيضا لتأمين مساحة إضافية للتقدم أكثر والعمل براحة أكثر. وهذه كلها أمور يعني لمن يعلم بالحروب يعلم أن أي جيش يحتاج إلى توفيرها خلال القيام بعملية عسكرية في اتجاهات مدن أو أطراف معينة أو مساحة معينة. أما فيما يتعلق بالعمليات باتجاه زابوروجي، فالقوات الأوكرانية تمكنت بعد سلسلة من الهجمات لعدة أيام من السيطرة الكاملة على رزديانكا والسيطرة على هذه المساحة باللون الأزرق. عمق التقدم للوحدات الأوكرانية في المنطقة هنا بلغ 3 كيلومترات ونصف أو أكثر بعرض نحو كيلومتر ونصف. الجيش الأوكراني يحاول قدر الإمكان العودة بقوة إلى هذه الجبهة والضغط على المجموعات الروسية المنتشرة في الأرجاء في هذه المنطقة الرمادية والعودة للضغط على فوزديشيفكا. يعني اليوم الأوكران يشنون هجمات في هذا الاتجاه وهذا الاتجاه وباتجاه المنطقة هنا، ويحاولون الضغط على كامل الانتشار الروسي في هذه المساحة. فلنرى إلى أين ستؤول الأمور. أما فيما يتعلق باتجاه ماراتوكماشكا فالمعركة حاسمة. الأوكران يحاولون الحفاظ على السيطرة في هذه المنطقة، بل أكثر من ذلك القوات الأوكرانية الموجودة هنا اليوم أمامها مسؤولية أن لا يتم تطويق الوحدات الأوكرانية الموجودة في كامل هذه الجبهة، وهذا ما يجعل القوات الأوكرانية موجودة ضمن هذا المستطيل أمام مسؤولية كبيرة وعالية. أما المعركة في مدينة أوريخيف فمستمرة، وكما تلاحظون يعني في الأيام الماضية لم تهدأ الجبهات هنا.
المعركة هجمات وهجمات مضادة طوال الوقت. أيضا علينا أن ننتظر إلى أين ستؤول الأمور. أحبائي، هذا كان كل شيء حتى الساعة، أي جديد سأوفيكم به لاحقا. شكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.